اهلا بيكم. انا حسام سمير بتاع ديزاين. في فيديو النهارده هنتكلم عن حاجه مهمه جدا، وهي اهميه التغذيه البصريه بالنسبه لمصمم الجرافيك او مصور الفوتوغرافر. تخيل معايا كده عزيزي المشاهد ان انت دخلت جامعه، والجامعه دي كان فيها انت وفيها دكتور جامعي. انت درست 10 كتب بس، بينما الدكتور الجامعي ده درس الاف الكتب خلال رحلته التعليميه. هل لو جيت سالتك سؤال بسيط جدا، هل الاثنين يتساووا عندك في العلم او في الكواليتي؟ بالتاكيد اجابتك هتكون لا. طب لو جبنا نفس الاثنين دول ودخلناهم في وظيفه، هل معقول ان الاثنين ياخدوا نفس الاجر او نفس السالري؟ برضو بالتاكيد لا. هيظل الدكتور يتفوق على التلميذ بالعلم بتاعه، بالتالي هيحصل على راتب اعلى، بالتالي خبرته هتكون اعلى. نفس الكيفيه ونفس المنطق ده لو جينا حققناه على مصمم الجرافيك او المصور. مهم جدا ان هو يعمل عمليه تغذيه بصريه، بحيث ان المصمم ده بيختلف من مصمم هاوي لمصمم محترف، مصمم قادر ان هو يوصل افكاره ويتعاصر مع السوق ويطلع افكاره بشكل ابداعي، او مصمم تاني امكانياته محدوده ومش قادر ان هو يعبر عن التصميم بتاعه. بالتالي هنا يجي اهميه التغذيه البصريه، وده اللي هنتكلم عنه بالتفصيل في فيديو النهارده. بالتالي هتلاقي ناس كتير جدا بتتكلم عن التغذيه البصريه سواء في السوشيال ميديا او على منصات اليوتيوب. هتلاقي ناس كتير بتقولك ان انت تبتدي تخش تتصفح وان الموضوع هيبتدي يجي معاك. اكيد الكلام ده فيه جزء منه صح، واكيد فيه منه جزء تاني اكبر غلط. طب ايه هو الغلط في الموضوع؟ الفكره مش في الكم، الفكره في الكيف. انت ممكن تتصفح الاف الصور ولكن ما تستفدش اي حاجه، ولكن غيرك يتصفح صورتين بس ويبتدي ان هو يعمل عمليه تغذيه بصريه مفيده بالنسبه له. طب ايه الفرق ما بينك وما بينه؟ انت داخل عشان تشوف التصميم بعينك الجماليه وتقول الله التصميم ده جميل، انا هحفظه او هقلده او حتى هسرقه. او غيرك التاني اللي هو داخل يعمل سيرش ويعمل تغذيه بصريه مفيده، دخل عشان يحلل التصميم بعينه البشريه. بمعنى ايه الكلام دوت؟ بمعنى ان هو داخل عشان يشوف مثلا، يلاحظ الفونت المستخدم، يلاحظ الراجل ده استخدم اني تكنيكال في التصميم، سواء مثلا قدامه الشكل ده هو قطعه عن طريق البين تول او قطعه عن طريق الماجيك ويند. بيبتدي ان هو يحلل التصميم ده بعينه البشريه. فبالتالي ده الفرق ما بينك وما بينه. ده داخل يعمل تغذيه بصريه سليمه ويستفيد منها، بينما انت داخل عشان الشكل الجمالي، داخل تشوفه بعينك الجماليه، وداخل كمان عشان تقلد الفكره او انك تاخد الفكره وتعدل عليها. بينما هو كان داخل يحلل آلية الديزاين ده. هو ده اللي بيلعب الدور الجوهري في عملية التغذية البصرية. انت ممكن تبقى داخل مش عارف ايه الهدف من اللي انت بتعمله، فبالتالي هتطلع كأنك ما عملتش اي حاجة. بينما هو لما بيخش يتفرج على تصميم واحد بس، بيطلع محلله وبيطلع مستفيد منه، وهو ده اللي بيضيف له. بالتالي ده الفرق ما بينك وما بينه. الرؤية البصرية، او اثناء ما انت بتعمل تغذية بصرية لعينك البشرية، بحيث ان انت عقلك اللاواعي بيبتدي ان هو يدرك ان هو يبتدي يحلل الديزاين اللي قدامه، مش انه يحفظه. ده الفرق ما بينك وما بينه. بالتالي دي اهمية التغذية البصرية، وده المفهوم اللي قايم عليه السليم التغذية البصرية بتاعتنا. ننتقل للجزء العملي بتاع حلقة النهاردة. زي ما عرفنا مع بعض أهمية التغذية البصرية لمصمم الجرافيك أو المصور الفوتوغرافر، جه الوقت إن احنا نعرف نعمل التغذية البصرية بشكل عملي. بالتالي هنشرح أهم ريسورس أو مرجعين لينا كتغذية بصرية يفيدونا. عندنا أول موقع معانا هو موقع بيهانس، والمقدم من شركة أدوبي. الموقع ده بيضم آلاف من مصممين الجرافيك في العالم كله، مش في الوطن العربي بس، سواء المصممين دول بروفيشنال أو محترفين. الموقع زي ما انت شايف واجهته بسيطة. عندك هنا محرك البحث الخاص بالموقع ده واللي يشبه جوجل لحد كبير. تقدر ان انت تكتب هنا الجملة البحثية اللي انت عايز تعمل عنها تغذية بصرية، وليكن انا هديك مثال عملي ازاي نعمل دوت. انا هنا قلت له انا عايز اعمال سوشيال ميديا تخص عالم الاسنان وعيادات الاسنان. بالتالي دي الجملة البحثية بتاعتي. لو جيت هنا دوست ريسيرش او انتر عشان يعمل لي عملية بحث، هتلاحظ ان الموقع ابتدى ان هو يطلع لي نتائج البحث واللي كلها تخص اعمال سوشيال ميديا عن عالم الاسنان. ولكن لو انت حابب تعمل عملية بحث ادق وبروفيشنال اكتر، تقدر تستعين هنا بالفلتر اللي بيقدمه لك الموقع عن طريق color دي. تقدر تختار الالوان اللي انت عايز تعمل تغذية بصرية عنها. وليكن مثلا انا عايز عيادات اسنان ولكن مختار اللون ده، نختار اللون ده، وهكذا. كمان تقدر تختار من كلمة لوكيشن دي ان انت عايز تصاميم اعمال سوشيال ميديا عن عالم الاسنان ولكن موجهة لاني سوق بالظبط. وليكن مثلا انا هنا هكتب اي جي واختار ايجيبت، بحيث ان انا عايز اعمال سوشيال ميديا تخص مصر وموجهه للشعب المصري. فهدوس ابلاي فلترز. هتلاحظ ان هو ادالك برضو تصاميم بس مرفوعه من مصممين جرافيك من مصر وموجهه للسوق المصري. بالتالي مثلا انا هاجي افتح التصميم زي ده،
زي ما قلت لك انا مش عايزك تشوفه بعينك الجماليه ولانه تصميم جميل وانت عايز تسرق الفكره منه، لا انا عايزك تحلله. فابتدي مثلا الاحظ نوع الفونت اللي الراجل ده استخدمه، واستخدم فونت واضح، حاول ان هو يبرز الجمله الاساسيه للتصميم بان هو يحط لونين في التكست بتاعه، بالتالي اظهر الجمله بشكل ادق. هلاحظ كمان ان هو اختار نوع اسنان بيدل على حاله الكلمة اللي هو مختارها في الديزاين بتاعه واللي بتعبر عن الجملة اللي هو قايم عليها التصميم. بالتالي عملية القص دي أكيد هو قصها عن طريق أداة البن تول، أكيد استخدم ماسك عشان يطلعها بالكواليتي دي في عملية القص. كمان هلاحظ ان هو مغير الوان الايد البشرية بحيث ان هي تبقى ماشية مع انماط الصورة. فبالتالي لاحظ انا كلمتك في قد ايه في التصميم ده معناته ان انا بحلل التصميم، مش اني بس الفكرة، مش اني داخل احفظه عشان هو شكله جمالي، الله ده جميل انا بتفرج عليه. بالتالي هو ده اللي انا كنت بكلمك عنه، انك تبتدي تحلل الديزاين بتاعك واللي قدامك، تبتدي تفهم ايه الفكرة وايه المواضيع اللي هو استخدمها داخل الديزاين ده، ايه الادوات اللي هو استخدمها. بالتالي هتلاحظ ان انت اصبحت مرن في البرنامج، اصبح يبقى عندك افكار، وعيك اللاباطن اصبح ان هو يدرك تحليل التصميم ويدركه جوه دماغك. فتبتدي لما انت تيجي تصمم هتلاحظ ان انت ابتديت واحدة واحدة ان انت المنحنى بتاعك يزيد وتصبح بروفيشنال اكتر في اعمالك الجاية وهكذا. كمان بتبتدي تلاحظ غير الادوات او غير الديزاين وانت بتحلله، بتبتدي تلاحظ هو بيخاطب انهي فئة في البوست اللي هو عامله بالتالي انا لو جيت بصيت كده هلاحظ ان البوست ده موجه لفئة الاي كلاس او البي بلس اللي هي الفئة المجتمعية العالية او العيادات الكبيرة. بالتالي دي فئة اللي البوست ده بيخاطبها، بالتالي انا قدرت هنا احدد التصميم ده كان موجه لاني فئه، وابتديت ان انا احلل التكنيكال اللي هو استخدمه في التصميم زي ما وريتك او زي ما فهمتك. بالتالي دي الطريقه اللي انا عايزك تبص فيها اثناء عمليه التغذيه البصريه، مش انك داخل تسرق فكره وتقلدها بس. بالتالي ده كان اول موقع معانا، وتقدر ان انت تيجي هنا تكتب عملية سيرش عن اي بوست انت عايزه بنفس الكيفية، تقدر تستخدم الفلتر بتاعك. بالتأكيد الموقع ده تقدر تستخدمه سواء بحساب او من غير، ولكن الافضل ان انت تعمل حساب زي كده، اولا عشان ترفع اعمالك ويكون عندك بورتفوليو خاص بيك انت، كمان عشان انت لو عندك حساب على الموقع ده لو جيت وقفت عند اي بوست من اللي بيطلعوا لك دول هتلاحظ كلمة سيف دي، تقدر تيجي تدوس عليها وتحفظها عندك في المفضلة بحيث ان هو يكون مرجع ليك البوست ده تقدر ترجع له في اي وقت وما يضيعش منك. بالتالي مهم ان انت يبقى عندك حساب على موقع بيهانس. ده كان اول موقع معانا. تاني موقع معانا في عملية التغذية البصرية زي ما اتفقنا هو موقع بنترست. الموقع ده برضو زي بيهانس ما يقلش اهمية عنه، وهو بيضم عدد كبير جدا من الصور والديزاينات. برضو دي واجهة الموقع، موقع بسيط جدا، مجرد ما هتفتحه هتلاحظ ان في صور كتير تقدر ان انت تعمل عليها تغذية بصرية. ولكن لو حبيت ان انت تستفيد منه بشكل ادق وبشكل عملي، عندك هنا برضو محرك البحث الخاص بالموقع تبتدي ان انت تكتب عنه اي جملة انت عايزها. وليكن انا هنا هبتدي ابحث عن كلمة سوشيال ميديا وادوس انتر بحيث ان هو يبتدي يطلع لي اعمال سوشيال ميديا كديزاينات. هبتدي برضو ان انا اتصفح الديزاينات وهبتدي الاحظ بعين البشرية واحلل الديزاين، هو استخدم ايه من الماتيريال، استخدم ايه من الادوات، والفونت اللي هو استخدمه عشان يبرز الديزاين بتاعه وهكذا. نفس الفكرة الموقع ده بيتيح لك ان انت لما تبقى عامل عليه حساب ان انت تضيف الاعمال اللي انت بتشوفها دي عندك في المفضلة بحيث ان هي تبقى مرجع ليك. بالتالي دول اهم موقعين او اهم 2 ريسورس تقدر تعمل من خلالهم التغذية البصرية. وزي ما اتفقنا انا مش عايزك تخش تشوف التصميم عشان هو شكله جمالي، لا انا عايزك تبتدي تحلله وتفهم المضمون من وراء الفكرة. تاخد بالك من الفونت، تاخد بالك مثلا من الباك جراوند، ازاي ان هو عمل هنا جريدينت تول لوني على الخلفيه اللي كانت ورا العمل فادت شكل جمالي اكتر. فبالتالي هتبتدي ان انت تبقى مرن في البرنامج اكتر، يبتدي يبقى عندك افكار اكتر، مش انك داخل تسرق فكره حد تقلدها وتغير فيها. وهو دي ان انت الفرق ما بين انك تعمل تغذيه بصريه مفيده وتغذيه بصريه مضره. بالتالي دول كان الموقعين اللي احنا شرحناهم النهارده كتغذيه بصريه سواء ليك كمصمم جرافيك او مصور فوتوغرافر. بالتأكيد الموقعين دول انا هسيب لك الروابط بتاعتهم تحت اسفل وصف الفيديو، تقدر تتصفح فيهم زي ما انت عايز. وبكده يبقى خلصنا فيديو النهارده واللي من خلاله تعرفنا مع بعض على اهمية التغذية البصرية،
واستخداماتها، وازاي ان احنا نعمل تغذية بصرية مفيدة مش مضرة سواء كنت مصمم جرافيك او مصور فوتوغرافر. بالتالي اتمنى ان المحتوى بتاعي يكون نال اعجابك، وان انت تكون طلعت مستفيد واضاف لك بالنسبة لك او غير بعض المفاهيم الخاطئة في مفهوم التغذية البصرية عندك. فبالتالي لو انت طلعت مستفيد من المحتوى بتاعي اتمنى ان انت تدعمني تحت بلايك. كمان مهم ان انت تسيب لي رايك تحت في التعليقات، بحيث ان رايك مهم بالنسبه لي، هو التغذيه البصريه بتاعه المحتوى بتاعي، واللي من خلاله بعرف اذا كان الدرس ده مفيد او لا، او الفيديو مفيد او لا. بالتالي رايك مهم بالنسبه لي، ولو عندك اي استفسار سيبهولي كمان في تعليق. اخيرا ما تنساش ان انت تشترك في القناه وتفعل زر الجرس بحيث نوصل ل 50,000 متابع في اقرب وقت ممكن. كان معاك حسام سمير، انا بتاع ديزاين، والسلام امان.